فلسطين. الله there. 26664. الرقم اللي انتوا شايفينه على الشاشة ده عدد الأيام اللي مرت منذ الاحتلال الصهيوني لفلسطين، حوالي 73 سنة. تخيل نفس العالم اللي بيتحرك على كل انواع القضايا بيسكت عن الكوارث الانسانيه اللي بتحصل في فلسطين. الكلام بتاعي ده مش المفروض يكون جديد عليك. خلال الايام اللي فاتت انتهاكات اسرائيل سمعت في العالم كله، من طرد الناس وسرقه بيوتهم في حي الشيخ جراح في القدس الشرقيه للاعتداء على المصلين في المسجد الاقصى. وظلم الاحتلال ده بقاله عشرات السنين بيحصل، ومهم تفهم اصل الاحتلال الصهيوني عشان تكون جزء فعال في القضيه الفلسطينيه. فاليكم قصه الاحتلال الصهيوني. ومهم اقول في الاول ان دي مراجعه سريعه، مش هندخل في التفاصيل بالرغم من اهميتها مراعاه لوقت الحلقه. بدايه قصتنا هي فلسطين نفسها، بقعه جميله من الارض تقع على الجانب الايمن من البحر المتوسط، محاطه بمصر والاردن وسوريا ولبنان. وعلى مدار التاريخ فلسطين كانت تحت حكم مجموعات عده زي مثلا الاتراك، اليونانيين، الرومان وغيرهم. ولكن فلسطين كانت فلسطين، الدوله كلها فلسطينيه وملك للفلسطينيين. بدايه النزاع، وخلوني ابقى دقيق واقول ان النزاع الوحيد في الموضوع هو اخذ ارض الفلسطينيين ظلما وقهرا، بدايته كانت في 1799 على يد نابليون اللي وعد اليهود بموطن لهم في أرض فلسطين. أراك توزع من مال أمك. ده لم يتم، بس كانت بداية فكرية لوجود اليهود في فلسطين. في 1855 اليهودي موزيس مونتيفيوري اشترى أول قطعة أرض في فلسطين، واللي يعتبرها الكثير من الفلسطينيين أول مستوطنة في أرض فلسطين. ولكن لم يحدث أي تطورات كبيرة في القصة لأكثر من 90 سنة، لحد ما في 1897 تم إطلاق الحركة الصهيونية بشكل رسمي على يد ثيودور هيرزل. الصهيونية هي الزايونيزم، والصهيونية مش ديانة بس حركة فكرية ليها هدف واحد، وهو وجود دولة يهودية في فلسطين. في سنة قبل إطلاق الحركة هيرزل كان نشر مقال بيدعو فيه لإنشاء دولة لليهود في فلسطين، واللي كان بيدعي فيه إنه مهم لمنع اضطهاد اليهود في العالم. بس اشمعنى فلسطين يعني؟ لأن دي وفقا لكلامهم هي أرضهم اللي تحق لهم، وفقا للصهيونية في أبسط أشكالها. أرض فلسطين دي مش ملك الفلسطينيين، لا بس ملك اليهود. في أول القرن العشرين كل الكلام ده كان عبارة عن فكرة أو كلام على ورق. ما هو لما واحد مجنون يطلع لك على النت يقول لك إن بيتك ده في الحقيقة بيته، بتسيبه ينبح. لكن الافعال ابتدت في 1916 مع الحركات السياسيه لاعطاء الارض الفلسطينيه للصهاينه. في السنه دي بعد اتفاقيه سايكس بيكو، اراضي الشرق الاوسط اتقسمت ما بين فرنسا وانجلترا بالشكل ده، وارض فلسطين اتقسمت في الاتفاقيه على ان كل الاطراف ليها جزء في الحكم. بس الكارثه الحقيقيه حصلت بعديها بسنه في 1917 في البالفور ديكلاريشن او وعد بلفور. ده كان قرار اصدر من الحكومه البريطانيه بيدعموا فيه ان جزء من ارض فلسطين تعطى للصهاينه. مع وعد بلفور اليهود بداوا يهاجروا للاراضي الفلسطينيه بشكل مكثف جدا. ده سبب النزاعات ما بين الفلسطينيين واليهود اللي كانوا بيهاجروا للاراضي الفلسطينيه ويدعوا ان دي ارضهم. والهجره والمنازعات دي امتدت لحد 1946. بس مهم تفهم ان بالرغم من الهجره المكثفه وجود الصهاينه لم يتجاوز اكثر من 5% من ارض فلسطين. بس كل ده اتغير في 1947 بعد الحرب العالميه الثانيه. بريطانيا سلمت مسؤوليه فلسطين للامم المتحده. بريطانيا بدات قصه الاستوطان ورمت البلوه بقى للامم المتحده، شوفي بقى هتعمل ايه. وفي 1947 الامم المتحده اصدرت القرار رقم 181 اللي قسم فلسطين بالشكل ده، حيث تم اعطاء اليهود حوالي 56.5% من ارض فلسطين وترك 43.5% من الارض للفلسطينيين. تخيل ان اهل الارض ياخدوا اقل من الناس اللي جايه الارض. الفلسطينيين طبيعي لم يرضوا بالكلام ده، ومن هنا بدات النكبه ليه؟ لان الصهاينه كانوا حرفيا بيحاولوا يمحوا الهويه الفلسطينيه من ارض فلسطين. بعد قرار الامم المتحده الصهاينه كانوا بيعتدوا على الاراضي الفلسطينيه ويحرقوها ويخرجوا اهلها. اكتر من 750 الف فلسطيني تم اخراجه من بيته ومن ارضه، واكتر من 530 قريه تم تدميرها. الفلسطينيين اللي عاشوا اضطروا انهم ينقلوا للاراضي اللي بقت لهم، وبالرغم من تدخل الامم المتحده ومحاوله اعاده الفلسطينيين لارضهم الا ان ده ما حصلش طبعا. ومهم هنا اقول ان دي هتلاقيها حاجه موجوده في كل القصه، الامم المتحده او حد بيصدر قرار والصهاينه ولا بيعتبروا انها موجوده. وبعد التدمير ده كله تم انشاء دوله اسرائيل في مايو 1948، ومن غير ولا سؤال تم الاعتراف بدوله اسرائيل من امريكا والاتحاد السوفيتي. مع انشاء دوله اسرائيل بدات حروب ما بين الدول العربيه المجاوره واسرائيل، لكن في 1949 تم الاتفاق على ايقاف الضرب. طيب اخذوا ارض مش ارضهم واعتدوا على اهل فلسطين واخرجوهم، يخرسوا؟ لا، من 1950 لحد 1967 وفي مشاكل في فلسطين بسبب استيطان اسرائيل لاراضي الفلسطينيين. يدخلوا منطقه فلسطينيه يعتدوا على اهلها يخرجوهم بره الارض وهكذا. وصل الموضوع لان في 1967 80% من ارض فلسطين كانت تحت الاحتلال الصهيوني. الامم المتحده اصدرت قرار تاني لاعاده الفلسطينيين لارضهم، وده طبعا ما حصلش. بعض الفلسطينيين اللي اخرجوا من بيوتهم اضطروا يهاجروا لمصر والاردن وسوريا، واللي فضلوا في فلسطين كانوا معرضين لانتهاكات اسرائيل. ومهم تفهم ان عمليه الاحتلال دي عمليه تدريجيه. انا ممكن اكون بتكلم على التواريخ المهمه، لكن ما بين التواريخ دي بيحصل اعتداء على الفلسطينيين واخراج
إخراجهم من بيوتهم وسرقة أرضهم. وعشان كده في 1887 حصلت الانتفاضة الأولى. انتفاضة جاية من إن أنت بتنفض، أنت عرفت بتنفض القرف. دي كانت عبارة عن مظاهرات واحتجاجات حصلت من الفلسطينيين. بعد الانتفاضة دي بسنة منظمة التحرير الفلسطينية، منظمة تم إنشائها بهدف واحد وهو تحرير فلسطين، وافقت على بعض القرارات بتاعت الأمم المتحدة واللي بيها تم الاعتراف بدولة إسرائيل من مجموعة فلسطينية. وفي 1993 نفس المجموعة دي بقيادة ياسر عرفات وقعوا اتفاقية أوسلو مع إسرائيل. دي كانت بتقول إن جزء من الأراضي الفلسطينية حكمها هيرجع لحاجة اسمها السلطة الفلسطينية، والأجزاء الأخرى هيتم الاتفاق عليها في المستقبل. بس من شروط الاتفاقية دي حاجة اسمها التنسيق الأمني، واللي كان معناه إن أي حد جوه فلسطين يحتج على الاحتلال كانت السلطة الفلسطينية مضطرة إنها تسلم الشخص ده لإسرائيل. في سنة 2000 مع عدم تغيير الحال قامت الانتفاضة الثانية، ودي كانت مذبحة حقيقية، احتجاجات ومظاهرات من أهل فلسطين على الظلم اللي هم شايفينه. تخيل إنك عمال تحاول تدافع عن أرضك اللي اتسرقت منك تحت قرارات أنت مش معترف بيها أصلا. ومع الانتفاضة الثانية الاتفاقات اللي حصلت ما بين إسرائيل ومنظمة التحرير الفلسطينية سقطت، واعتداء إسرائيل على الأراضي الفلسطينية القليلة المتبقية بدأ من جديد، والفلسطينيين يحاولوا يقاوموا الاحتلال ده. من سنة 2000 والحال في فلسطين عبارة عن إن الأرض تحت سيطرة إسرائيل، ويحق لإسرائيل وفقا لإسرائيل إنها تعتدي على غزة وبقية الأراضي الفلسطينية زي ما تحب. بالرغم إن ظاهريا ممكن تبدو إن في بعض المناطق الفلسطينية تحت السلطة الفلسطينية، إلا إنها بالفعل خاضعة لقهر الاحتلال الصهيوني. إسرائيل تعمل شوية قوانين لمصلحتها ويعتدوا على الفلسطينيين لما يعترضوا. إليكم بعض الأمثلة السريعة على الاعتداءات اللي بتحصل من إسرائيل. في 2008 إسرائيل قامت بهجوم بشع على قطاع غزة، استشهد حوالي 1400 فلسطيني في مقابل 13 إسرائيلي. وأكيد في بعضكم فاكر في 2014 لما حصلت واحدة من أكبر المجازر في تاريخ فلسطين، أكتر من 2000 فلسطيني استشهدوا في مقابل 66 إسرائيلي، وانتوا بقى فاهمين الباقي. والوضع كما هو الآن، الفلسطينيين متمسكين بأرضهم والصهاينة بيحكموهم بقوانين وقرارات واتفاقيات هم مش معترفين بيها أصلا. أرض فلسطين اتقسمت ومنحت ظلما للصهاينة اللي حاولوا يقنعوا العالم إن دي أرضهم. ومن ساعة ما دخلوا الأراضي الفلسطينية والاحتلال الصهيوني بيمارس أبشع أنواع الظلم والقهر المخالفة لكل القوانين العالمية والأعراف الإنسانية. دي قصة الاحتلال، قصة سرقة ونهب امتدت من أوائل القرن العشرين لحد النهاردة في حي الشيخ جراح، اللي محاكم إسرائيلية حكمت كده مع نفسها إن دي أرض تحق للإسرائيليين، واللي بناء عليه بيتم إخراج الناس من بيوتهم ورميهم في السجن وتفجير بيوتهم وقتلهم وقتل أولادهم لو اعترضوا. نفس اللي حصل في النكبة هو اللي بيحصل النهاردة. التاريخ للأسف بيعيد نفسه من غير ما يبقى فيه أي تغيير ملموس في الواقع الأليم اللي الفلسطينيين عايشينه من 47. المشكلة بقى مش مشكلة حي الشيخ جراح بس، أو مشكلة الاعتداء على غزة بس. عارفين المشكلة الحقيقية إيه؟ المشكلة هي إسرائيل. يقول البعض أن النكبة مستمرة، ولكن آن للنكبة ألا تستمر. ولو في حاجة تقدر تتعلمها من قصة الاحتلال الصهيوني الظالم لفلسطين، هي إن بالرغم من كل حاجة إلا إن أهلنا في فلسطين في لحظة تصوير الحلقة دي واقفين صامدين ومناضلين عشان أرضهم، قصدي عشان أرضنا. وكالعادة لازم ننور الضلمة. Peace out. بالهوا بتنكيش كأنه علينا وليش ما بتميز والغابات والجيران وعرفوش